مرحبا، ان شاء الله اليوم حنعمل الرز على دجاج او المنسف. طبعا هيدي الوصفة من الوصفات التقليدية يلي ضروري تكون على سفرتنا بالمطبخ اللبناني. خلونا نشوف طريقتها لانه كتير سهلة وبسيطة. وبالنسبة للمكونات انا هون عندي 2 كيلو من الدجاج. فيكن تستعملوا دجاجة كاملة او دبابيس او مثل ما انا استعملت الوراك. وهون عندي 200 جرام من اللحمة المفرومة على الخشنة، بصل صغير مقطع مكعبات، ملعقة كبيرة من الزبدة. وهون عندي المطيبات لحتى اسلق الدجاج، عندي بصلة، عندي قشر ليمون حامض، ورق غار، حب هيل، يعني انتو فيكن تحطوا اي مطيبات انتو بتحبوها. وهون البهارات اللي بدنا نطبخ فيها طبختنا، عنا الملح، عنا القرفة، وعندي كمان 7 بهارات، او اذا بدكم بهار المنسف تشتروه جاهز من عند العطار. وعنا قلوبات من اللي هي الكاجو واللوز لحتى نزين فيها وصفتنا. واكيد بدي هون 3 اكواب من الرز البسمتي. وهلأ حطينا طنجرة على النار وحطينا بقلبها كمية قليلة من الزيت، يعني تقريبا معلقتين كبار. وبدي اقلي هيدي المطيبات كلها لحتى تطلع هيدي النكهات منهم بالزيت. يعني تركتهم على النار تقريبا شي 5 دقايق او 7 دقايق. وهلأ بدي نزل قطع الدجاج على الزيت يلي قلينا فيه هيدي المطيبات كلها. ومثل ما قلت لكم فيكم تستعملوا اي نوع دجاج انتم بتفضلوه. انا هون استعملت الوراك، انتم فيكم تستعملوا الدبابيس، او فيكم تستعملوا الفخذ كامل كله، او دجاجة كاملة. يعني هيدا الشي بيرجع لكم انتم شو بتحبوا فيكم تستعملوا. طبعا الدجاج بدنا نغسله كتير منيح، وبدنا ننقعه بالمي والخل والملح. ننقعه تقريبا شي ربع ساعة، بنرجع بنغسله كتير منيح وبنصفيه من المي وبنقليه مثل ما شايفين بهيدا الشكل. هلا انا اخدوا معي لون من الجهة الاولى، هلا قلبتهم لحتى ياخدوا كمان لون حلو من الجهة التانية. وهيك صاروا جاهزين عنا. هلا مثل ما شايفين هيدي الدهون يلي نزلت من الدجاج بالزيت يلي نحنا حطيناهم. هلا هيدي الزيوت كلها بدنا نتخلص منها. وهون من بعد ما تخلصت من الدهون والزيت اللي حطيناه، هلا بدي انزل عليهم بالمي. فيها تكون مي دغري من حرارة الغرفة، وفيكم تحطوا مي سخنة، منا مشكلة ابدا. المهم انه نحط مي ونكتر لحتى نسلق الدجاج كله، لانه طبعا ما استوى وبعده قلبه ني. مثل ما شايفين انا غمرتهم بالمي. وهلا بدي اتركهم لحتى يطلعوا كل الرغوة او الريم، لحتى تطلع مثل ما شايفين طلعت الرغوة بهيدا الشكل. ضروري كتير نتخلص منها. كل الريم اللي عم تطلع لازم نشيلها، ما لازم نخلي ابدا من هيدي الرغوة. هلا بدي احط عليهم ملح، يعني تقريبا ملعقة صغيرة مليانة من الملح، ضروري كتير نملح الدجاج. وهلا بدي اغطيهم وبدي اتركهم على نار متوسطة لحتى يستووا عندي تماما. يعني تقريبا بياخدوا معنا ساعة او ساعة ونص لحتى يستوي عنا الدجاج تماما. اكيد نحنا بنفحصهم وبيبين معنا اذا استووا او بعد. وهون من بعد ما استوى الدجاج عندي تماما، هلا بدي صفيهم من المي وبدي احطهم بصحن لحالهم. وهلا بطنجرة تانية بحط كمية قليلة من الزيت، وبدنا نقلي اللوز. طبعا انتو فيكن تستعملوا اي قلوبات انتو بدكن اياها للتزيين. وهيدا اللون الحلو اللي اخدوه. وهلا بنفس الزيت كمان بدنا نقلي الكاجو، وبدي ضلني عم قلب فيهم لحتى ياخدوا لون من كل الاتجاهات ويصيروا عنا بهيدا الشكل مثل ما شايفين. هلا بدي احطهم بالصحن مع اللوز يلي قليناهم. اكيد الصحن بدنا نغطيه بورق محارم او ورق مطبخ لحتى يشربوا كل هيدا الزيت. هلا بنفس الزيت يلي قلينا فيه الكاجو واللوز بدنا نقلي فيه البصلة اللي قطعناها مكعبات. مثل ما قلت لكم نحن بحاجة لبصلة حجم وسط بنقطعها لمكعبات كتير صغيرة. هلا بدي ضلني عم قلبها لحتى تدبل وتصير عنا بهيدا الشكل. يعني اول ما تبلش تاخد لون اشقر بدي انزل عليها باللحمة. واللحمة هون لازم تكون مفرومة على الخشنة، يعني تكون الفرم خشن. وهيك من بعد ما قلينا اللحمة ونشفت مزبوط صارت عنا بهيدا الشكل. هلأ بدي احط عليها نص ملعقة صغيرة من القرفة، ملعقة صغيرة من بهار الرز او بهار المنسف، واذا ما كان متوفر عندكم فيكم تحطوا 7 بهارات. واكيد ما بدنا ننسى الملح. وهلأ بدنا نحط عليهم الزبدة وبدي احركهم كتير منيح مع بعضهم. إذا كنتوا وصلتوا لهيدا الوقت بالفيديو وبعدكم ما اشتركتوا بالقناة، بتمنى تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس لحتى يوصلكن إشعارات بالفيديو اللي بنزلها جديد. إذا حبيتوا طريقتي ما تنسوا تشجعوني باللايك.
هون من بعد ما قلينا اللحمة مع الزبدة كتير منيح، أنا هون صفيت مية الدجاج، عيرت تقريبا 6 كبايات. يعني لكل كوب من الرز بدنا نحط كبايتين من المي أو مرقة الدجاج. فأنا هون مثل ما قلتلكن أنا هون معيرة 3 أكواب من الرز، فبدي أحط هون 6 أكواب من مرقة الدجاج. أكيد بدنا نصفيهم كتير منيح من المطيبات ومن أي شي بينزل من الدجاج. وبهيدا الوقت بدي انقع الرز، ضروري كتير ننقع الرز تقريبا نص ساعة. هون من بعد ما حطينا مرقة الدجاج فوق اللحمة خليناهم يغلوا كتير منيح مع بعضهم. وهلأ بدنا ندوق إذا بدها ملح أو بدها بهارات، أكيد بدنا نظبط لها بهاراتها وملحها. وهلأ بدي أحط عليها الرز. أنا مثل ما قلتلكم بدي يكون نقعته للرز تقريبا نص ساعة بمي من حرارة الغرفة، يعني مي باردة. برجع بغسلهم كتير منيح وبصفيهم من المي. وهلأ بدي أضيفهم فوق اللحمة ومرقة الدجاج. وهلأ بدي أتركهم على حرارة عالية لحتى يبلشوا يغلوا وتنشف شوي المي. ما بدنا المي تنشف كتير، يعني أول ما يبلشوا يغلوا هيك وتخف المي بدنا نغطيهم وبدنا نوطي الحرارة على الأخير. مثل ما شايفين هون بلش يغلي الرز عنا ونشفت شوي من المي. هلأ بدي وطي الحرارة على الأخير ومنغطي الطنجرة وبنرجع منطل عليها بعد مرور تقريبا 5 دقايق. هون من بعد مرور 5 دقايق هلأ بدي أقلب شوي الرز. أكيد هون بعد ما خلصوا وبعد في مي تحت ما نشفوا 100%. بنقلبهم بهيدا الشكل هيك تقليبتين صغار وبرجع بغطيهم وبتركهم تقريبا 20 ل 25 دقيقة أو حسب ليستوي عند الرز تماما ويشرب المي كلها. كمان بنغطيهم وعلى نار خفيفة. وهيك من بعد مرور 25 دقيقة لنص ساعة على نار خفيفة جدا، شوفوا الرز كيف طالع معنا كل حبة بحبتها، مش خابص أبدا. هيك بيكون الرز صار عنا جاهز. وهلأ بدي طفي عليهم النار وبدي غطيهم وبتركهم على جنب لوقت التقديم. وهلأ بدنا نبلش نظبط الدجاج يلي سلقناهم. فيكم مثل ما هن تحطوهم بصينية وتحطوهم بالفرن وتولعوا الفرن من فوق لحتى ياخدوا لون حلو وتحطوهم فوق الرز وتحطوا القلوبات. وفيكم تعملوا مثل ما انا هلأ حاعمل، بدي فصص الدجاج، بدنا نشيل الجلد والعظم. حاولوا القطعة تخلوهم كبار مثل ما شايفين. القطعة بدها تكون كبيرة. شوفوا كيف انا عم خلي القطع كبار لانه مثل ما قلت لكم نحن بدنا نحطهم على وجه الرز، فبدنا اياهم يكونوا مبينين. هلا انا رح كفي اني فصص الدجاج اللي عندي كله وبنرجع. وهيك من بعد ما خلصت كمية الدجاج اللي عندي هلا بدنا نبلش نسكب. انا سكبت رز وحطيت عليهم قطع من الدجاج، وهلا بدي رش عليهم رشة كتير خفيفة من القرفة وبدي زينهم بالقلوبات يلي قليناهم. وهيك بتكون خلصت وصفة اليوم وصارت جاهزة للتقديم. في ناس بيقولوا لها رز عدجاج، في ناس بيقولوا لها منسف، في ناس بيقولوا لها تطبيقة. يعني خبروني انتو شو بتقولوا لها بالكومنت. وهيدي هي وصفتي لليوم، بتمنى تعجبكم وصحتين.